تكبر الشغلة، تعا على البيت واطلع من الصبح. ما بدي وجع راسي أكثر. تصطفل، جميلة بعتت لك هالورقة معي، قالت لي بعتينا من المحكمة. مكتوب فيها ايمتى الجلسة؟ خير إن شاء الله. بتعرفي أمي، بعمري ما كنت بعرف شو هو الحب ولا حسيت فيه. لولا كارولين ما كنت عرفت شي. هي الوحيدة اللي حبتني وفهمتني كتير. ما بعرفك غبية لتستخفي بواحد مثلي لهالدرجة، بس لهيك ما عندي استعداد ارحمك. لا تحاولي تلفي وتدوري علي أكثر لأني كاشفك. اسمعيني منيح، بقيان معك ساعة لتلحقي طيارتك. إذا تركتي شنطة المصاري بتركك بحالك وبتروحي مكان ما بدك، حتى لو فقيرة بس رح تكوني عايشة. أما إذا ما تركتيها لا تحلمي تعيشي، آخرتك بتكون على إيدي. شو قررتي؟ عملتي زينة العقل. مع السلامة.